الاداره من شي شاوه طريق ماشي تا ديال الهوات، بدا منه اداره، خد واحد ستاج تما، جا لاكادير، تلاقى شي ناس نقدر نسميهم ولا بلا ما نسميهم نحترمهم بزاف، لان هما جابونا جوج الالقاب. علاش تنحترم دوك الناس؟ واخا مخرونا وسمسروا في الدراري وكذا، جابوا لنا القاب، جوج ديال الالقاب راه جاو بالتسمسير باش تعرف الجماهير السوسيه. كان السي فخير تيهضر باق، الو شكون اللي كان ديك الساعه؟ كان عرجون، عطيني بيلانتي، الو اكجا شكون اش من فرقه كانت عندنا؟ ياك ديك الفرقه هي اللي كان شاده السكيديوي. علاش ما يديش بها السكيديوي البطوله؟ لا، المغرب عندنا علاقه ديال ضروري من الفرقه وضروري من الجامعه. الا ما عطاتكش الجامعه الفوفير باش دير بطوله ولا باش دير كاس العرب، راه الله لا خديتي واخا تجيب ميسي. انا راه ولاد الكره، انا ولد الكره، وهاد التيران هذا اقسم بالله العلي العظيم الا كبرت فيه احمموا حال. انا نقول لكم بغاو اداره انا نعطيها لهم، انا ولد البلاد. واحد با تيبيع العشوب، اش داك الكره صاحبي؟ حزقتي باك، مشيتي دخلتي الكازينو حزقتي، بانت لك شكون؟ فرقه ديال البلاد. حنا راه باغيين نطلعوا سميه ديال ماشي حسنيه، اكادير. الا طلعنا اكادير غنطلعوا اقتصاد، غنطلعوا بزاف ديال الموفمون. الدراري تيديبلاسيو، الدراري جايبين فكره، جايبين فكره اخويا. جاو الناس، شوف بغيتي تسير انا نعطيكم مكتب ساهل. الناس اللي قاريين كاينه بيجوان، ليلى بيجوان، كاين السي هشام العلولي، كاينين الناس اللي قاريين فهمتي، كاينين دراري جدي جون سواسه. ماشي حنا ماشي عنصريين، ما كاين لا فرق بين امازيغي ولا عربي ولا الا بالتقوى. السلام عليكم. ديك اللعبه ديال حنا امازيغ لا كذا، حنا مغاربه تلعبوا في البطوله المغربيه، ما تلعبوش في البطوله الامازيغيه. هذيك الفكره ديال الناس ديال امازيغ، وحنا امازيغ وتنهضروا على الهويه الامازيغيه، وديال امازيغ راه عارفين والناس قراو في التاريخ بانهم السكان الاول ديال البلاد. ولكن باش تجيو تتسمسروا صاحبي سي دينو، انت راه السبيسياليتي ديالك بقى فيها، لا داعي باش تمشي. الكره راه الناس خاصهم يقراو عليها دابا. الكره ما تدخلش السير هكاك، راه النجار تيعرف النجار، السدورات دي يمشي صايب لك تريسيان يضربوا الضو صافي سالينا. السي عيط على الله، سي دينو، وبالضبط السي عيط على الله. بقيت نعرف من 2000 صاحبي و 2019 راه انت انا كون كنت منك كون وليت مدرب، اقسم بالله دزتي مع 9 المدربين. فخير كان تيقول لنا في التعليق تنظن جا السكيديوي تيقول لنا الحسنيه تتلعب اللعب مفتوح، تنخسروا ب 4-3 اللعب مفتوح، تيثبتونا تيبيعوا هذاك جديد. كون جمعتوا ليكيب كون دابا عندنا الشامبيونز ليغ، كون كانت مكتب ديال بصح كون عندنا الشامبيونز ليغ. والشامبيونز ليغ انت غنضربوها 2016 ولا 2015 بنجدي وبالدراري اللي صيفطوا لي باطنا اللي حيح على المره كامل صاحبي. كان تيجي داك الدريب بيكالا من العلق قليعه با شيفور ديال الرموك حيا، ساكنه اون فاس ديال المؤسسه السجنيه اللي تيديو ليها الفقراء، واللي ديما تيقول شي المهم تيقول لك داك الشيء ما عليناش. سي دينو ها العرض المهمه ديالك، ما تخرجش على هذه المدينه، حيت الا خرجتي على هذه المدينه انا بيض هذا الميساج يوصلك. حنا راه ولاد الناس، راه ما كاين لا شغاب لا غنتبعوك لا نجيو لك الديور. هذيك الهضره تيقولوا في اللايفات راه بنادم اللي تيقولها ما تيدير. باش تعرف السي دينو ضرب لك النفس على البلاد، خلي السيد يخدم، السيد يخدم. شوف سعيت على الله، يلاه مات الوالده ديالك ما كاينه حتى 21 يوم تقريبا في راسنا ولا 15 يوم، الله يرحمها، انا لله وانا راجعون. جلسوا وقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بان صاحبي راه المدينه كامله هادي صاحبي، راه جينيراسيون كامله تدخل السوق تسمع تهضر على الحسنيه، تدخل المارشي تدخل الحمام تسمع بنادم تيهضر على الحسنيه، طلعتي الدراري بوفريه كمثال فحلي تجي تتلاقى معاه تيقول لك مسكين هاك. ولاد المدينه الدراري بغاو يصوفيو تيصوفيو، ولاد السيكتور هذا عطاه الجاكيطه هذا هو حفيظ ليه كيدوز من السويقات بالسرقه وما كاينش متوقف عليه ما يقولش لك لا، راه بعد ديفتيكي وين. راه الدراري بلا ما نحسبهم لك، خلي الدراري ولاد المدينه تيلعبوا كره، المغرب كامل تيشهد لينا بالاوروب كلشي الناس اللي تشهد بان الحسنيه تلعب كره ماشي مفتوحه. الهضره ديال السكيتي ولا الهضره ديال السكيتي ولا اللعب مفتوح، ماشي ما كاينش اللعب مفتوح، وتلعبوا كره يا وكاموندي شتي لا حيدتيه اقسم بالله سيدي راه شري له يهضر معاك مولاي عبد الله مغا، اقسم بالله تضربك الدعوه. اما اكسيدون تابع الحسنيه تفرج فيها في مراكش ولا في طنجه تسمسر شي لعاب تتهز باق ما تعرف راسك، والطياره غتفرقع فيها. ودني منك راه الشرفه هادو صاحبي، راه الحاج الحبيب يدعي عليك، راه نمشيو عنده حتى لوداند نقول له سيدينو وعيط على الله، راه امك يلاه ما تيدعيو عليك الناس صاحبي بالخير، راه امك في القبر بغات صاحبي الدعوات زوينين. واش نتوما هادشي مخدوم من الماتش ديال زامبيا، جايبين فخير مجلس حداه مول العشوب. السي خالد داك الشهر كل احتراماتي للوالد ديالك تنحترمو، حليمه خدك راه قرات معايا، نتوما عائله. شوف
انتم عائله كبيره في اكادير، لاباس عليكم بصحتكم، خلى لكم والدي فيرما 500 كثار. انا راه بلا ما نقول لك فين كاينه، اختك راه في روسيا حاليا تدير موديلست بين روسيا وامريكان. الله يسهل عليك اخويا، حنا تنحترموك. انا كنت نقول انت خالد واش انت اللي غادي تهز بهاد المدينه كولد الوقت وطالع مع الشباب ومع الشياخ ومع كذا؟ انت صدقتي بالك غير الكازينو في الحسنيه؟ لا، تتسمسر في البحليل، لا قجع، لا تبلحس الناصري. كونوا رجاله صاحبي، كونوا رجاله صاحبي. جيتوا ركبتوا على الموجه، واه بصحتكم، راه هو الكاس مشى. يلاه شرب كاس ديال الماء دابا، صافي شرب كاس ديال الماء. راه الاتحاد البيضاوي غنات عليكم مهمومه، ما عندهمش اصاحبي لا تيران لا تلعب. ياك دات الكاس وبكوره بيلانتي ما هضرش. انا كوايري مشروعه ما كاينش، ما تقولش لي اللعابه كانوا خارجين الوعي. درتو داكشي اللي عليكم في لوطيل، نتوما بديتو تجيبوا السيد فخير زوين، شكرا. دينا معاك 2 بطولات بالو التليفون. الو التليفون كنت يدي انا حضرت لك. انا فخير الا كان تيشوف فيا دابا يقدر يعقلها باللحيه. انا هو البروش اللي كنت نعطيك سيدي علي فاش لانطريمون. انا ما كنتش نمشي للمدرسه تنجي نتفرج الحسنيه لانطريمون ايامات البطولات. ورا التقطوقه كان تيقول لي في الديبلاسمون شربتي لامك فينا يا الرضاعه. كلينا البصاره والشتا ولعبنا مع السطات وجبنا 1-0. هي باش بدينا طالعين في لي بوان جبنا البطوله مكناس الملعب الشرفي وخرجوا معنا مكانسه. والمغرب كامل شجعنا. علاش؟ حيت حيدنا للرجاء 6 ديال البطولات متابعين، هي اولمبيك ليون كانوا متابعين، كان تيديو بطوله تابعه بطوله، ودينا البطوله وعاود دينا البطوله. ولكن المكتب ما كانش في راسو. احتراماتي السي حسين بيجديك، تنحترمك واخا ماشي بليصريه، ها هي بالدروات درتي اللي عليك. ولكن فاش تلقتي الباي الاخرين تلقتيها الاستاذ ديال الاجتماعيات ما قاريش، قاري غير التضاريس. هذا شنو هما التضاريس؟ بنو طومارت ولا جبال طوبقال ولا اعلى دار؟ لا، غادي نجيب دري بحال هشام العلولي. داك السيد قاري تسير في الالمان. هشام العلولي كان تيلعب البطوله هنا وكان تيقرا 4 السوايع في الانترنيت، كان تيقرا 4 السوايع، كان تيتريني هنايا ديك الساعات في البطوله وتيقرا من هنا الجامعه الالمانيه. ها هو هشام الا سمع هاد الهضره يقول لك اوف هذا اش تيعرف. فهمتي؟ احترام هذه السي هشام، ما تنحترمك. قلتها لك ذاك النهار في التيران، قلتها لك في كونتر الزمالك، قلت لك اودي انت الوحيد في ولاد اكادير اللي قرا تسير الاداري الرياضي، اللي عارف كيفاش هذه تولي من فرقه صغيره. يقدر شي هشام العلولي نعطيوه فتح حتى غادي نزكان يديها بلان سيري. هذه تنقولها انايا حيت داك الناس الكره تسير ماشي غير فلوس ولا كذا ولا هذه ولا. والله يرحم بها الوالدين. فهمتي؟ ما نكثرش عليكم الهضره، قوت الهضره ما داكشيش الخضره. شوفوا جلسوا على الشيطان، قرا شويه القران سيدي نور يقدر. فهمتي؟ راه انت تبيعها صنت ليها، انت تبيع فحلي، تبيع وبيلا، تبيع هذاك الزمر كامل. انت درتي فيلا فيه حدا بولقاسم ياك، انت درتي المشروع، انت شريتي من السباطي ما مشى. راه غتمشي للمقبره صاحبي والو. هما الدراري زاهيين مشاو لمساكن الوجده صاحبي. كاين اللي مشى صاحبي بعد، وكاين اللي قال لي يبيع لك الكلوه ديالو صاحبي. شتي كون لعبتو شي حاجه كاين اللي يبيع لك الكلوه ديالو، يبيع لك الكلوه ويمشي معاك حتى ماشي زامبيا. واش فهمتي؟ السي هشام العلولي حليمه بجوان العارمه ضامنوا مع الناس ديال الغرفه والشباب والجمعيات الشابه. واخا انا ما تابع حتى شي جمعيه حيت انا متقاعد عسكري، انا راه معروف. فهمتي؟ لا داعي سميتو. انا خليت لكم داكشي، انا الحرقه ديال المدينه ديالي والبلاصه فين كبرت. هادشي علاش تنهضر. الله يرحم بها الوالدين السي حبيب. ما كاين اللي غيتبعك، ما كاين اللي يجي لك لدارك. راه دوك اللايفات اللي تيقول لك غنديروا لكم راه الدراري كلهم تيبغيوكم. تفاهموا مع السيد، راه السيد مازال بغانا، راه في البرطمه ديالو في سلام. سيروا عنده حيدوا ديك السيده لاميه. معليش الشيطان راه بقات لك 3 شهور وتولدي. سيري مازال ما ولدات. الا ولدتي البارح ولا ولدتي تولدي ولا سير. الله يصلح لك، الله يصلح لك. شجعينا من التلفازه الا كنتي انت محبه بنت اكادير. فهمتي؟ حنا راه بينا هذه المدينه هذه راه بار الحسنيه اكادير. عندنا تيران زوين، عندنا الدراري طالعين موفمون، الدراري اشكال تيفوات كذا. واخا دوك اللي داروا التيفوات تيتسمسر تيضرب 4 المليون تيصايب لك ب 7 المليون يعطيك واحد البيت جديد كذا. وانت عارف راه اللي كنت تتفرج اللايف عرفتي شكون نتوما عناصر بين نقول 25 واحد. وبصحتكم ما غاديش نسميكم، انا تنعطيكم الصالح. عرفتي علاش؟ حيت جيتوا بالسرا ولا في الصاله وليتوا تضربوا في لو بلان. هادشي اللي بقى فيا. وراكم في السعيديه وزاهين وبصحتكم، بصحتكم زاو في السعيديه مع راسكم تفجوا وقولوا الكرابز حيت حنا هما الكرابز، نتوما هما ايمازيغ فاش قلبتونا. اوكي الله يرحم بها الوالدين سيدي. ها العار اخويا ما خلي داك السيد، ها العار اخويا
ما عرفتش باش كنت نعرف ندعي بالعبريه نقولها لك، المسيحيه نقولها لك. راه السيد خدم، واي محل واي حانوت واي شتي نقول لك امي عندها 85 عام ما تفهم والو في الكره. تقول لي دوك الدراري اللي يلبسوا الحمر تيعرفوا يلعبوا الكره. ها العرا سيدينو الله يرحم بها، واش بديني نبكي؟ راه لا اله الا الله راجل انا، راه الكراش راه كان عندي كنت خدام انا في الحدود 5 سنين اندريغا بيلوت شار. لا اله الا الله السي سيدينو. ها العار، ها العار ديال المهمه ديالك والسي الكاتب العام. ها العار الله يرحم لك الوالده ديالك، يا ربي ترحم لك الوالده ديالك في هذا النهار. ما دير شي حل اخويا، حيد لاميه وعطيو للسيد الوقت ديالو يخدم مع الدراري. نتوما سديتو التيران، درتو لنا داكشي دبلوماسي باش حنا ما نتجمعوش في التيران الخميسات. راه شوف راه عندنا جمهور اقسم بالله وتلعبوا في القدس تنمشيو وانتم عارفين. شوف انتم عارفين هذه القضيه، راه الجمهور الحسنيه راه ما تيتعدش ب 30,000 ولا بمليون ولا بجوج ديال المليون ولا بثلاثه. هذه تعرفوها، هذه راه كاين في العالم، راه كاين في جنوب افريقيا، راه كاين في العالم، راه كاين بنادم قبايلي. واش في راسكم شباب القبائل النص ديال الجمهور فاش تلعبوا مع ديك الفرقه في الجيري؟ ياك انا مازال ما ياك انا لا علاقه، راه يمشيو يتفرجوا فيكم النص ديال الامازيغ ديال الشباب هاد القبائل غيتشجعوكم نتوما يا الحسنيه. شوف القيمه اللي عندك السي الحبيب، راه فين ما مشيتي الظروف قادره يفرشوا لك الناس الزربيه صاحبي. ولكن باش درتي هاد الخدمه خصك تشري سلام وبقى تخبى وكشكول حتى انت دير لهم داكشي ديال الامازيغ ودير الطوموبيل فيمي. شكون هذاك؟ تي ماكسات راه حبستوهم طاحت الشتا دابا الحديد فيمي 72 مليون اليوم رجعتو للدراري فلوسهم. هلا ايوا تيفو اش تطرواجيه اش تطروا راه الخير. لا تقول لي راه بغينا نطلع تيفو يعطيك درهم، راه درنا درهم من الواحد غنطلعوا تيفو ديال دورتموند. ما تدوخ عليا بيدير مشروع، سير قول لبا كيبيع الدار دير مشروع. انت راه تنهضر معاك ديريكت. سكينه بنت الحسين راه باين بلوكيتيني فيسبوك ياك بصحتك. انا راه ما بيت لا كار لا والو، انا راه من النهار تنديبلاسي مع الحسنيه ما عنديش، تنبيع صباط وتنتبع الفرقه وما تنطلب شنو ما حطه، تنهز بالدرابو ديال ولاد اكادير فهمتي. وحنا راه ولاد حي المستعجلات. محمد الخامس اللي عطانا الديور فابور، راه ما جينا من شي بلاصه اخرى. راه ولاد الباطوار تيعرفوني مزيان، راه حنا محمد بن العاليه راه مؤسسين الحسنيه اكادير. الناس القدام الا كانوا يتفرجوا راه يكونوا عارفين، يسمعوا هذه السميه غيقدروا يقولوا الله يرحمه. السيد اللي باع الدار ديال 4 ديور اللي باع الوالد باش يتباع الحسنيه باش ما تكاليش. كاس العرش ديال 66 حيدوا لينا زادوا 15 دقيقه. هذا خصكم تعرفوا كان جمهور ناشي، واخا حتى انا ناشي انا تابع التاريخ واحد شويه. الجمهور ديال 2006 وكذلك كان فيه داكشي ديال الربيط مع جر هذا الحمراء باق باق هذا، وكذلك ديك لاميه وداكشي. نتوما ما بغاوكمش تجمعوا ياك شراوكم صافي الترا ايمازيغ شراوكم غير بالريضه صاحبي. الباش مشى ما قلنا مشكل، كلشي تيوقع. بدلتو النور للسيد ماشي مشكل، ولكن اصاحبي باش دير البنان ديالو اصاحبي هبال منطوره ودوز عليه بالطوموبيل فيميك حلا هماك مساكن هماك. لا صاحبي انت راه انت نتوما انا عارف كلكم دابا في اللايف بالضبط. نتوما مع من تنهضر اقسم بالله الا كلكم في اللايف عارفكم الحيسه هكا وتتصلوا حدا الطياره وتتصوروا راه غاديين. اصاحبي حنا راه الطياره ركبناها شوف بدون افتخار، ركبنا سي سونطرون في الشبكه فهمتي ديال الله رمي، ركبنا دبابه ركبنا ما تنتصوروا داكشي. الراجل ما يسلم يقول لك انا شوف صاحبي صاحبي ندير لي شهر العربيه راه ما تنديرهاش العربيه، تنديبلاسي انا نديبلاسي في بيكالا وغنتبع الحسنيه نشجعها. السلام عليكم. شجعت الحسنيه في الحدود انا في الراديو شاد العسا عليك انت 45 مليون وتنقولوا وي وتيقول لك الكوماندار ما عندكش الحق. وخديت كنجير على الحسنيه انا في الرومبلي قال لك ما خصكش تبع تتسالي العسا ديالك. انت جالس هنا في هذا الكراول هذا حيت كيران حداكم تمشي تبوس ليه يدي راه حنا هما الجمهور ديال الحسنيه. تضرب 4 الميساجات في الفيسبوك تلقى العقول الضعيفه تتبعك بجيم راه نتلاقاو هنا راه نديرو التيفو ايمازيغ. لا ماشي هذيك هي ايمازيغ، ايمازيغ هي اللي تفليت. ايمازيغ هي غادي نضرب فكره لهذا الجمهور واخا يمشي ب 10 درهم فابور. واش السيد عطاكم شوف واش السيد عطاكم 50 كار؟ شوف اسيدي 50 كار 50 كار عطاوكم شحال عطاوكم في الطيران؟ نقولوا عطاوكم 24 30 ما عليناش. هذيك 24 30 عندنا انا اعوذ بالله من القول. كاينين الناس كنعرفوهم ماشي عارف بن سرقه ولا في لي زاميكال ولا كاينين معاقين محبين الحسنيه حتى النخاع يمكن اكثر منك انت يا المخار المخاره حيت نتوما 24 واحد بالضبط تقريبا ولا 25 واحد. هذه اللي تنعرف فيكم. وكاينين شي وحدين ولاد ارشي ملياردير زادينهم معاكم
بلا ما نسميهم عندهم كذا ومشاريع كبار وهما تستندوا بهم نتوما تديبلاسيو في لي بيم وخونا نديبلاسي بسيرفيت ديال 2600 وتتلاقاو معاه تما وتتبركوا عليه نتوما ايمازيغن يسالي له ماتش تضربوا في البيتزات وفي الباناشيات اصاحبي بوفري تيدور في المحطه هذاك ماشي جمهور الجمهور دوز حدا صاحبك في المحطه تعيط ليه كشكول اجا ايمازيغن كل نتوما تشوفوا ايمازيغن هذا شي محطه دورميه الكرابز راه بالفعل حنا هما الكرابز ولكن اقسم بالله ما تخرج لكم شي نتا الاول فيهم داير جوج مشاريع كذا وكذا من لهيه ومن هنا سكوت من لهيه ومن هنا ياك انت راك عارف راسك والله لا صدق لك داكشي راه كاينه البوطه باقا تشعل داكشي العافيه لا الاخر الحديد تصرف كذا باق هنا الباياط قطعت انا الطياره نمشي للكونغو قطعت الطياره نمشي للكونغو ب 4500 درهم وصايب غير سنانك اصاحبي صافي بيت عارف راسك دابا باش قطعتي الطياره صايب سنانك اصاحبي انت ديتي لبنان ومشيتي يا صاحبي غادي بالطياره باش نتصور مطار القاهره الاهرامات والطياره مشينا لتما واحد الوقت مازال انت ما عرفتيها فهمتي مازال ولكن ديفو اللي كان هما الترا باتواريس انا نرجع لهاد الترا باتواريس فاش تحيدات هادوك الناس كانوا غاديين بواحد الموف مهار هما يدخلوا هادو بديك الكلمه ديال ايمازيغن قالوا نكسبوا واحد الشعبيه على العقول الضعيفه بنادم تيسمع ايمازيغن تيقول الهويه ديالي هي راك هي ابار العربيه احنا لا فرق بين عربي لا فرق هذيك هي تسنتي عبد الله هذيك هي تسنتي السلام عليكم ايامات فيني ايامات شدك حاسه اخويا باش يجيو باش يعرفوا الدراري حتى الدراري اللي واقفين حتى الدراري اللي تيشوفوا راه كاينين الناس من الاوروب تيشوفوا راه عيطوا لنا الناس من الالمان عيطوا لنا الناس من ما عرفت الانجليز متتبعين صاحبي فالي ترى صاحبي راه حشومه عليكم شتي تفرشتوا والمخيل فيكم ما قدشيش يجي لنا علاش يلا علاش اشنو يلا علاش تمشي انت في الطياره ودير شرب وجدان قاد او جدان قاد اصاحبي وجدان قاد اقسم بالله الى 2004 تقوينا وركبنا في الطيارات وما عرفت شنو مازال انت لابس السروال في الصاله تشري في السوق الحد مع الدخله على اليمين بلا ما نسميك علاش اصاحبي حشومه عليكم اصاحبي حشومه عليكم اصاحبي هاد الفرقه هاد الشعار هذا راه غالي عليك اصاحبي غالي عليك عرفتي هذا راه الناس ماتوا عليها اصاحبي راه حشومه عليكم اصاحبي باش تستافدوا هو هاد البوفري هذا الشيء هذا 200 درهم ديالو باش يمشي لوجده كون شرا هاد الجاكيطه كون بخير هو مشى عطاها باش يشجع الفرقه وما عطاها ما عطاهاش للفرقه السيد باه من المؤسسين ديال كذا لا علاقه خنوش بالسياسه باه من المؤسسين الحسنيه صراحه لله جبد سي خنوش عطانا 50 بالكيران وباه الحاج حماد من المؤسسين هادي ما غاديش هاد ما نتغاضاوش عليها مساله باينه لا هي مساله سياسيه لا تلعبه السلام عليكم السيد قال غنعطي واحد الكيران وغنعطيهم الماكله مزيان قالوا لهم عطيوني 50 ديال الكيران وتضرب انت في القهوه ديال 19 درهم 18 درهم وداير رجل فوق ورجل ما شتيش هذاك اللي في المحطه ديال وجده اللي كاهز الميكا وكون كانت فيك النفس ونعرف كمازيغي بيت ديبلاسي ما نخليش شي واحد ديبلاسيت اخويا قبل منك ديبلاسيت سون الترا تنديو معنا غير طبل وتيمشي معنا خالد البوفري الدربوكه بشارع عزي القناوي وخالد الغول باقي التقطوقه ما ديبلاصه تقطوقه بالله تمشي لقلميم امشي نسكن في قلميم ولا تيزدني نجيك انا صراحه ذاك اللي علاش تنهضر 24 اللي معاه والحلفاء والبي ام في وتتحل الجاج وطلع الفيمي ولكن انت راجل عاود دوز دابا راه انت قريب من الكوان طلع الفيمي وطلع عليا ما غاديش نخاف منك الخوف واحد من الحاجه ماشي نخاف والله امر غيرو قدام وحشومه عليك وغادي تخرج فيك وغادي تخرج فيك 72 مليون علاش نتوما رجعتوها ليهم الدراري يلا علاش يلا علاش 72 مليون رجعتوها شتي هاك الشهر واش وقع ليه في حي الرمل شفتو هاك الشهر واش وقع ليه في حي الرمل راه قلبوا بنام منص وهذا ما كيعرف كاع الكره فيها الروح ديال اكادير والدراري الفحلي راه بغى يمشي بحالو والبارح قال لي كنمشي انا للبركان نمشي غير للحسيمه نلعب فيها وما نلعبش مع الحسنيه واش بغيتوا عباد الله الالترا ديال الرعاوين عاد اش وليت سميتكم نجيكم ديريكت الخاص شلابيه 06 بزاف عليكم ايمازيغن بزاف عليكم ايمازيغن راه مقفله الجيري
بنادم ما عندوش ما ياكل تيبقى، بنادم ما عندوش باش خصنا نديرو اتحاد. هذا هو اللي بنادم ديبلاصا 50 خصها تمشي 50 وترجع 50، ماشي ديبلاصا 30,000 وراجعه 15,000 و5,000 راجعه على رجليها، وانت تجي في الطياره وتا توصل للمطار وتدير لهم ديك نايك ب 60,000 فرانك. واش انت يلاه بان لك داك الهيدا صاحبي؟ راه اللي تيلبس ولا اللي تيعيق كاع ما تيتصور صاحبي، تيصور غير رجليه، عباد الله تتصور غير رجليه ولا تقول لك جوسوي. انتوما غير المطار اللي كنتو فيه اشويتو ولي جلس الجرين بويز ما خلاو التق انت صاحبي، وما خلاو التق انت صاحبي، ما دارش دوك التصاور. انتوما ثلاثه ديال التصافيرات شويتونا صاحبي، واللي دار البنيه سبوله به وبه بزاف عليه. الراجل اللي تيضحكو كاعي بزاف عليه، واخا انت يمكن انت من هذوك اللي رسمتيه، حيت انا عارف على من تنهضر وهو عارفني، حيت 100% هادو يا ربي الله يقسم بالله لا تتفرجوا هادو والله انا عارفهم، حيت معاه يشوفوا هاد الكما راه يقول فو هاد خونا عارف الخبايا. اما هادوك اللي كنا تنقولوا لهم ايمازيغن كي تيدخلوا اول حاجه باش تيثبتوا بنادم ايمازيغن، باش هذيك هي باش تاكلوا بنادم، وراه عاقوا لكم البشر. انا نقولها لك شوف السيستيم يزار شجع الدشايره راه طلع البريمير سيري، كل معاهم حتى هما شويه قول لهم جيل باش باق طاق الله خويا هادوك ما تاكل معاهم خبزه. هادوك سيبورتير تاع الدراري تيديبلاسيو مع الدوزيام سيري، راه هكا انا ديبلاسيت مع الحسنيه في دوزيام سيري، فاش باقي انت ما تفوتش الجرده اللي حدا كدا حدا فين كاينه التلفازه. المهم خلينا الله يرحم ديال الوالدين اسم راه ما غاديش نسميه سيدينو الله يرحم بها الوالدين، راه قادير كامله ماشي كاعيه عليك، قلقها على داكشي اللي درتي. حاول تجلس مع راسك ولا تشوف هاد الناس هادو وكذا ويكون خير، يكون خير. حنا ماشي تنبغيو كاموندي ولا تنموتوا عليه ولا حيت هو قاوري، تنشوفوا داك السيد الحب ديالو الاول للفرقه، الحب ديال كاموندي الاول للفرقه. كوما ما عنده علاقه فقادير ما غاديش يمشي يشري بورت صاحبي في سلال، غيمشي يكري تا هو في شي قنته يضربكم كيما ضربوكم الاخرين. شحال مدرب داز عندكم تيجي تيصور العاقه تيقول هادي شتاون هادو راه نجي جا الفاتح حميده باق شي لعاب ديال بني من لا لفتا، راه اللعابه هاري ننزلها عند البحر حدا مارينا، واقسم بالله وتشوف شي دراري واقسم بالله تتلف. وهنا نزلوا دابا نديك دابا تمشي تشوف شي حاجه يتضرك راسك يا سيدينو. العار اخويا خلي داك السيد يخدم، الله يرحم بها الوالدين ووليداتك وخلي لك صحيحتك، راك مريض شويه تا انت فكرك بدا من هنا وكذا وهادي. شوف شحال ديال الدراري ازارو ترينا معاكم 6 شهور، قلت حداد ترينا 6 شهور تيجي بيكالا، قلت له ما عندكش كونديسيون ديال الكره، راه هو مشى للزمالك اصاحبي القرن الافريقي فريق عالمي صافي سالينا. شنو تيشدوا اللعاب راه هو بوخوش ديال الاخرى ديال بسم عليا ديال التشيره، راه هو حتى هو خوش راه اللي طلع الزمام راه ولد بوتاسير مصطفى صاحبي، راه الدراري تيزهقوا من هنا صاحبي، راه حشومه عليكم اصاحبي. خويا سيدينو الله يحفظك، الله يرحم بها الوالدين، الله يخلي لك وليداتك. كاموندي